يا رب امسح على قلبي حين أنزعج، وحين أغضب، وحين أتألم، وحين ترى أن حيلتي ضعيفة. يا رب هب لي من لدنك فرحة، فإن لا قوة لقلبي إلا بك. ربي أسألك بعظمتك ألا تجعل للحزن مكانا في قلوبنا، وإن ضاقت بنا الأحوال يوما وسعها لنا برحمتك. يا رب بشرنا بشارة خير في أيامنا القادمة، تفرح بها قلوبنا وننسى بها همومنا. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت العالم بالسرائر فأصلحها، وأنت العالم بالحوائج فاقضها، وأنت العالم بالذنوب فاغفرها، وأنت العالم بالعيوب فاسترها. يا رب.